بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المشاهد الكريم، في هذه الحياة تمر على الإنسان أزمات كثيرة، بعضها يكون شخصيا وبعضها يشمل المجتمع كله. والشخصيات القوية المؤمنة هي من تأخذ العبرة والعظة من الأزمات. والعالم اليوم يمر بأزمة كبيرة، أزمة كورونا. والسؤال هو: ما هي الدروس التي نتعلمها من هذه الأزمة؟ للإجابة على هذا السؤال تابعوني في هذا اللقاء. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه، وبعد. أيها الإخوة الكرام، لا شك أن العالم كله اليوم يمر بأزمة قاسية غيرت طبائع الناس وعاداتهم. ذلكم الوباء اللعين الذي يضرب الأرض شرقا وغربا، ولم يرحم الصغير ولا الكبير ولا الغني ولا الفقير، والعالم كله يقف أمامه مجدوها مذهولا. ولكن الأحداث الكونية التي يجريها الله عز وجل على عباده لا ترد هكذا عبثا، وإنما تأتي لنأخذ منها العبرة والعظة. واسمحوا لي في هذه الدقائق المعدودة أن أذكر بعض الدروس التي يمكن أن نستفيدها من هذه الأزمة. وأول هذه الدروس: كم أنت ضعيف أيها الإنسان أمام قدرة الملك الديان. نعم، في ظل هذه التجربة القاسية تتجلى أمامنا حقيقة واضحة وضوح الشمس في كبد السماء. هذه الحقيقة نتلمسها في قول الحق تبارك وتعالى: حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. في ظل تجبر الإنسان وتكبره وشعوره أنه امتلك مقاليد الأمور بيده، فأصبح يحلق في الفضاء ويطوع الماء والهواء، هنا تتدخل القدرة الإلهية لتبرز للإنسان عجزه وضعفه وقلة حيلته. وليس الأمر بشيء كبير، بل بفيروس صغير، إلا أنه أرهب الصغار والكبار. وكأني بهذا الفيروس ينادي على الإنسان بلسان الحال ويقول له: أيها الإنسان، أين علمك؟ أين عقلك؟ أين جبروتك؟ أين طغيانك؟ وهنا يسأل السائل ويقول: إذن ما هو الحل؟ وأين العلاج؟ أقول: العلاج في كلمات معدودة، وهي: ادخل على ربك بالذل والافتقار، يبعد عنك شرور الليل والنهار ويمنحك العز والانتصار. نعم، من يتتبع آيات القرآن الكريم سيجد أن منح التجلي لا تأتي إلا بعد ذل التخلي، بمعنى أن عطايا الحق سبحانه وتعالى لا تأتي للإنسان إلا بعد أن يعلن كمال خضوعه وافتقاره وتذلله وانكساره لله رب العالمين. أخ الإسلام، الدرس الثاني الذي نستفيده من هذه الأزمة هو أن الأخذ بالأسباب حتم لازم. نعم، ليس معنى أن هذا الوباء من تقدير الله عز وجل أن نستسلم له حتى نهلك، لا، بل لابد أن نأخذ بكل أسباب النجاة، وهذا من شرع الله ومن تقدير الله أيضا. ولو نظرنا في شرعنا الشريف سنجد أنه وضع للناس منهجا محكما في كيفية مواجهة الأوبئة، وأهم عنصر في هذا المنهج هو ضرورة الأخذ بأسباب النجاة، وذلك يتمثل في محورين متوازيين. المحور الأول: الوقاية خير من العلاج، بمعنى لا تنتظر حتى يصيبك المرض، بل يجب أن تقي نفسك وأهلك
وذلك بالابتعاد عن أسباب الوباء والاستماع لما يقوله الأطباء. والأدلة على أن الوقاية مطلوبة شرعا كثيرة، أذكر منها مثلا قول الحق تبارك وتعالى: ولا تقتلوا أنفسكم، وقوله تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. وأذكر منها قوله صلى الله عليه وسلم: الطاعون رجس، فإذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه. وأيضا نتذكر حاله صلى الله عليه وسلم لما قدم عليه رجل مصاب بداء الجذام، عافانا الله جميعا، وأراد أن يبايع رسول الله بيده، قال له رسول الله: ارجع فإنا قد بايعناك. وأيضا لو نظرنا في حال الصحابة الكرام رضوان الله عليهم، سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه لما سمع بالطاعون بأرض الشام لم يدخلها، فقيل له: يا أمير المؤمنين أتفر من قدر الله؟ قال: نفر من قدر الله إلى قدر الله. والدرس الثالث إخوة الإسلام، أو قبل أن أذكر الدرس الثالث أذكر المحور الثاني في الأخذ بأسباب النجاة، وهو ضرورة البحث عن العلاج، امتثالا لقوله صلى الله عليه وسلم: تداووا عباد الله، فما أنزل الله من داء إلا أنزل له شفاء. أعود وأقول: الدرس الثالث الذي أختم به حديثي، والدرس هذا الذي نتعلمه من هذه الأزمة، هو أن يعلم أنه ما من عقوبة تنزل إلا بذنب. نعم، عندما تجد فتنة عامة وبلاء عاما لابد أن يكون هناك ذنب عظيم حصل، وهذه سنة الله عز وجل في خلقه. فعندما تشيع المعاصي تتنزل الابتلاءات، ولا بد أن نعترف أننا نعيش عصرا سيئا انحدرت فيه الأخلاق واستبيحت فيه المحارم، وأعظم الذنوب استحلال الذنوب، وهذا ما نراه اليوم. فالمعاصي صارت ترتكب جهارا نهارا، والداهية أن فاعل المعصية لم يعد يعتقد أنها حرام، بل أصبح يستحلها. والأدهى والأمر أن الناس صاروا يعتبرونها أمرا عاديا ولا ينكرون على فاعلها. هنا كان لابد أن تتدخل القدرة الإلهية لتؤدب الغافل الذي استحل الذنب، ولتنبه الإنسان السلبي الذي لم ينكر عليه. وهذا المعنى نجده في القرآن الكريم في قوله تعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. وهذا المعنى أيضا أشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح عندما قال: لم تظهر الفاحشة في قوم. وتأمل: لم تظهر، لم يقل رسول الله لم تفعل، وإنما لم تظهر، بمعنى أنها ترتكب جهارا نهارا. نعم، مجاهرة. لم تظهر الفاحشة في قوم إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع والأمراض التي لم تكن في أسلافهم. هنا أعود وأقول: ونحن في شهر رمضان المبارك، ذلكم الشهر الذي تفيض فيه الخيرات والبركات، يجب علينا أن نأخذ العبرة والعظة من هذه الأزمة التي يعيشها العالم، وأننا كمسلمين مطالبون بأن نأخذ بكل أسباب النجاة، وأن نتضرع إلى الله عز وجل في هذا الشهر الكريم بأن يرفع عنا البلاء والوباء، وأن نعلن استغفارنا وتوبتنا وإنابتنا للحق سبحانه وتعالى، لعل الله عز وجل أن يرفع عنا هذه الغمة ببركة هذا الشهر المبارك. نسأل الله العلي القدير أن يرفع الغمة عن الأمة، وأن يكشف عنا البلاء والوباء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.